يا صباح الخير والورد والياسمين على عيونكن. طمنوني عنكن، إن شاء الله إنكم بخير. بتمنى تكونوا بخير وصحة على طول. بشكركن كتير على تعليقاتكن الحلوة. نبلش نهارنا بالقهوة. أكيد ما في غنى عن القهوة الصبح. بتمنى قبل ما تبلشوا، يعني قبل ما تتفرجوا على المقطع كامل، تدعموني باللايك وتكتبوا لي تعليق حلو مثل حكايتكم. انتو شو بتشربوا الصبح؟ قهوة أو متي أو شاي أو نسكافيه؟ نبلش نهارنا ونتوكل على رب العالمين. وهيك خلصنا فنجان القهوة وقمنا بلشنا شغل. حبيت اليوم هيك أعمل تنظيف للصالون. كل يوم بمسح مسح والله، بس اليوم حبيت أشطف. يعني هيك تغيير روتين حتى تفوح ريحة النظافة. يعني هيك بالجمعة مرة على حسب، لأنه هون مو مثل عنا بسوريا المي بتروح لوحدها، هون صعب شوي. هيك خلصت فركت منيح ورجعت مسحتها. أكيد اللي بفرنسا هون أو بأوروبا كاملة بيعرف أنا عن شو عم بحكي، لأنه ما في مكان لتصريف المي. هيك مسحناها وخلصنا. الجو عنا شتي، يعني صار يومين شتي. ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني صار له يومين ما وقفت شتي. حلو الشتي، في ناس بتحب الشتي، ناس بتحب الصيف، فسبحان الله. شتي قوي وكان في رعد كمان ما شاء الله. والغيوم يعني إسا في شتي، يعني الغيوم سودة. وهون كمان كنت موصاية على أغراض ووصلوني اليوم، أغراض لبنتي هاي للمدرسة. جبت لها قبل بوقت، قبل ما تفتح المدارس، لأنه هلأ عطلة، فهني بيبعتولنا إنه بنشتري لها أغراض قبل ما تفتح المدارس، يعني للشهر التاسع بتفتح المدارس. فأنا عم جيب لها إياهم شغلة شغلة. جبت لها بوطين، وكمان جبت هذا لأبو عهد. كمان هاي قميص رجالي، وجبت ستاند للتليفون مع إضاءة كرمال التصوير. وجبت هدول لعهد وفهد. قماشتهم كتير طلعت منيحة. هذا رجالي، طلعت بضاعة كويسة. هون بلشنا بالغدا. اليوم بدنا نعمل فاصوليا خضراء على البندورة مفرزة. هي الفاصوليا ما لقيت والله انه خضرة، فجبتها مفرزة. وعندي الولاد ما بياكلوا فاصوليا، فعملت لهم جنبها مجدرة وسلطة ولبن. نحن بنعمل مجدرة رز، وأحيانا بنعملها مجدرة برغل، بس الأكتر شي بنعمل مجدرة رز. وهيك الحمد لله رب العالمين، الله يديمها نعمة يا رب ويحفظها من الزوال. ومخلل خيار ولبن، الحمد لله رب العالمين. انتو شو طبختوا اليوم؟ اكتبولي شو عملتوا اليوم غدا، ناخد أفكار من بعضنا. وبتمنى تكتبولي انتو منين عم تتابعوني. وأكيد لا تنسوا اللايك. وهيك بعد الغدا، لأنه الجو كتير برد، فحبيت أعمل كاسة شاي كتير طيبة بهالجو البارد. أكيد جنب الوردات بصورها لأنه أنا من عشاق الورد. هيك الجو والله كان بارد كتير اليوم، فالحمد لله رب العالمين. إن كان الجو شوب بصور برا، وإن كان الجو شتي كمان برجع بصور برا عند الوردات طبعا على البلكون، لأنه ساكنة بالطابق السادس أكيد ما فيني صور غير على البلكون. وهيك كان الجو مغيمة، شوي شتي شوي بتغيم وهيك. هاي بعد شوي كمان بلشت شتي شتي ما شاء الله ما صحت. يعني هون يعني الجو نهار كله بفرنسا كان بتحسه شتي. محير، ما في يعني شوي بيكون شتي شوي بيصير شمس وهيك. سبحان الله، يعني الجو هون بفرنسا بتحس الحمد انه لله رب خلص العالمين. الصيف وهيك مدته بيكون قصيرة فيديو خلص والشتي عطول. وبتمنى ما تنسوا اللايك وتكتبوا لي بالتعليق انتم من وين عم تتابعوني. بس اكتبوا أجواء لي حلوة تعليق حلو، عن جد. يعني كتروا التعليقات بركي بترتفع القناة أكتر. في وإذا ناس في بتحب عندكم الشتي وناس أصدقاء بتحب أحباب الصيف. يعني يشتركوا بالقناة. وبشوفكن بفيديو جديد وروتين جديد. هذا هو واستودعكم كان الله، فيديو والسلام اليوم. عليكم ورحمة الله خفيف وبركاته. نظيف، ما بدي تقل عليكم كتير ومللكم وضيق أخلاقكم، فإن شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه. ولا تنسوا تدعموني باللايك وتعليق حلو، حتى تكبر القناة أكتر وترتفع وتزيد بمحبتكم إن شاء الله. بتكتبولي إن شاء الله هيك بشي تعليق حلو منين انتو عم تتابعوني، من أي مكان، من أي دولة، من أي منطقة، من أي منين من كان، اكتبولي. بشوفكن فيديو جديد. السلام عليكم.